يعني تعرف البرامج اللي بيها شلون تصير، هاي التيك توك شلون ينشر، الفيديوهات شلون تنشر الصوره. فمن ينشرون صوره الك جماعتك محبينك، فينشرون صوره الك ويبرمجون وياها، يدبلجون صوت وحكي، فعبالها يعني هاي انت تتباع لها والحكي هي مقصوده به. يعني كانما بس الموبايل. زين شنو ما تخلي ستر انه ما تشوف؟ بالبداية شلون تلبس الشيله، تلبس ربطه، يعني تغطي وجهها، تقول مو يشوفوني. يشوفوك بالتيك توك، شوفوك، شوفي بيبيتي الله يرحمها ام ابويا رحمه الله عليها، امي شو تقول لي؟ تقول لي بيبيتك ام ابوك كان شو تسوي؟ كانت لما قدام التلفزيون، اول ما جت التلفزيون تسوي هيك، تقول له شوفني بالتلفزيون. اي انا ما بالبداية هيك نفس الحالة؟ صحيح نفس الحالة. اول ما نزل التلفزيون كان يقول لي ليش يباوع ليش؟ اي فدوى لوجهك. اقول يعني هسه والله عيب وهاي صحة وعافيه. هاي رسالة من عندك للبعض اللي جاي يستخدم ال social media بصورة خاطئه. شوف انت عبارة عن مدرسه، انت هسه مو بس سيده، انت مدرسه تعلمين اجيال. زين وبناتك هم معلمتن خوش تعلوم، حجابهن ولبسهن مستورات ومرتبات، كلهن مصايمات ومصليات ويستعرمن. السماء والطارق احنا سبعة. السماء والطارق كل شيء ما عندها. لما توفى والدك؟ اي لما توفى والدي. يا سنة هالحكي؟ بال80، سنة 80 بالضبط. احنا اكبر واحد عمره 11 سنة. ضليت بيها امي 4. وزين وعيشتكم 80؟ اي والله، وما خليتني. شو راح تجازوها؟ شو راح يجازوك؟ وكلها من هنا متعاركه وياك. لا ولد يطلع ولا بنيه تطلع، ادرسن على الحايط، يلا درسن، وانا هم اسيف واخيط.